كآشوريين كسريان آشوريين وعرب وكرد وجميع المكونات في هاي المنطقة نحارب مع بعض، ولا زلنا لحد الآن مع بعض نحارب جميع المجموعات الإرهابية الموجودة واللي عم تهدد منطقة شمال شرق سوريا وسوريا بالكامل. حاليا نحن كقوات القسد اللي ينضم جميع المكونات موجودة في أراضينا لحماية شعبنا، لحماية مكونات الموجودة في هذه المنطقة. ويعني مثل ما تعرف نحن بهاي الفترة زدنا إصرار وتمسك بحقوقنا في هذه المنطقة، من رغم هناك جهات خارجية أو جهات غير معلنة عم تحاول تكسر من عزيمة قسد، وبنفس الوقت تعمل فتنة ما بين المكونات الموجودة ضمن قسد. بس بإصرار شعبنا وبإصرار قواتنا وبإصرار الواعين بهاي المنطقة إن شاء الله ما راح يصير هالشيء هذا، وراح نضل نستمر وراح نضل نقاوم وراح نضل نقاتل، ومصرين على حصول على جميع حقوقنا ومكتسباتنا من تأسيس قسد لحد الآن. يعني مثلا أنا كمكون مردلي كمان كلنا نعرف إنه في أقليات كتيرة بتلتمر بالمكون المدني رغم مردلي، يعني رغم هذا الشيء كمان أنا اجيت لأدافع يعني مثلا عن كل يعني كل المكونات، كل المجتمع، يعني وين ما يتطلب كمان ذاتا يعني رح نروح ندافع ونحمي بلدنا، لأنه إحنا مو يعني مثلا كشيلتي للسلاح مو يعني أحمي مكون واحد، بالعكس لحتى نحمي جميع المكونات. ويعني كرسالة بكوني من المكون المردلي لكل يعني المكونات يلي موجودة معنا بالمجتمع اللي عايشة معنا، يعني أي قوات متطرفة أو أي يعني جهات بتقوم بالتفكك، يعني هذا التماسك اللي موجود بيناتنا، التفاهم اللي بيناتنا، لا ينغروا بهذا الشيء، لأنه يعني هدفنا واحد هو يعني الحرية، حقوق الرأي لكل المجتمعات، لكل الطوائف، لكل الألسنة. كشاب من المكون العربي بعرف إنه قوات يبك هي اللي حمتنا وهي اللي وقفت معنا، وأنا إحنا اليوم كلنا نوقف معه لآخر يوم نحن مع بعض ولآخر قطرة دم إن شاء الله مع بعض. من أجدادنا وأبائنا كانوا متعايشين على الأرض من زمان، من آلاف السنين، وفي بيناتنا مثل ما يقول الحلوة والمرة متعايشين مع بعضنا بكل مكان بكل مدينة، في عرب وكرد وآشور وسريان، نحن ما نميز بين أي حدا ولا نسأله أنت من أي مكون، ولا متعايشين كأخوة إيد واحدة. وقد حاربنا مع بعض بكذا جبهات ووقفنا مع بعض وقدمنا كثير شهداء من كذا مكون من أجل نحافظ على سلامة وأمن منطقتنا. مشلي عضو في إدارة المجلس العسكري السرياني بتلتمر، حابب نعطي صورة لبعض الأشخاص اللي يعملوا فتنة بين المكونات كشعب الآشوري والسرياني والعربي والكردي. طبعا نحن ضمن قوات سوريا الديمقراطية من 2013 ل 2015 لحد الوقت هذا نحن من جميع المكونات على خطوط الجبهات، من إن كان آشوري ولا سرياني ولا عربي ولا كردي، ما في أي تفرقة يعني بحياتنا، ما حسسنا بعض إنه أنت كردي وأنت عربي ولا أنت آشوري ولا سرياني، عايشين محبة مع بعض بروح رفاقية في بيناتنا. يعني قاتلنا مع بعض، دافعنا على بعض أكثر جبهات. يعني حابب نوصل صورة لشعبنا، يعني نكون إيد وحدة، يكون الشعب داعم لقواتنا لحتى نقدر نحقق أهدافنا، ويكون لنا حقوق ومطالب للشعب الأقليات بهاي المنطقة. يعني ونتمنى من جميع الشعوب كمان إنه ما يسمعوا هالإشاعات أو هالفتن اللي عم تصير يعني من بعض الأشخاص، يعني هن آخر شيء هدفهم لتخريب هذا الوطن. يعني نحن كمكون عربي منذ مئات السنين متعايشين مع اخواننا الاكراد وما في اي مشاكل، وكلياتنا حتى عمليه تزاوج بين الكردي والعربي، العربي والكردي ما في، يعني ما في تفرقه، يعني اخوه نحن بالنهايه اسلام، والاخوه الاسلام كلياتهم اخوه. ولما بلشت الاحداث اثبت المكون العربي انه هو واخوه الكردي يد واحده، وقاتلوا الدواعش وامتزج الدم الكردي بالدم العربي، حتى في بعض يعني جثث انه ما حد يعرف انه هذا جثة عربي او جثة كردي. نحن ما في الماضي وفي الحاضر لا زلنا اخوة واحد، يد واحد، يدنا على الزناد واحد.
احنا عشنا مع بعضنا منذ مئات السنين وسنظل عائشين إن شاء الله إلى أبد الدهر، ولن يستطيع أحد أن يؤثر علينا أو يضع الفتنة بين مكوناتنا سواء عربي أو كردي أو آشوري. كل المكونات العايشة في المنطقة نحن أخوة في هذه المنطقة.